تخيل معايا المشهد ده، نهائي كأس العالم لكن الملعب ما فيهوش بشر، 22 لاعب كلهم روبوتس يجروا بسرعة مرعبة، ما يغلطوش، ما يتعبوش، ما يخافوش وما يشعروش بأي ضغط. وفجأة روبوت يسدد كرة بدقة مستحيلة، الحارس يقفز بسرعة غير بشرية، الجماهير تصرخ من الحماس. لكن الصدمة إن المباراة دي قد لا تكون خيالا علميا بالكامل، لكن الحقيقة إن العالم بدأ بالفعل يصنع رياضات كاملة للروبوتس والذكاء الاصطناعي. والسؤال المرعب، إذا وصلت الآلات لمستوى البشر يوما ما، فهل سيظل البشر أفضل لاعبي اللعبة؟ متابعينا الأوفياء، تحياتي، أهلا بكم في قناة سوبر اي اي ترندز وحلقة جديدة من سلسلة اي اي سبورتس. أنا دكتور مجدي سعيد، دكتوراه الذكاء الاصطناعي والجامعات الذكية، ومن بداية السلسلة وإحنا بنشوف إزاي الذكاء الاصطناعي بدأ يدخل في التحكيم والتحليل والمدربين والجماهير وصناعة اللاعبين. لكن النهاردة هندخل إلى مرحلة مختلفة تماما، مرحلة قد لا يكون فيها البشر أهم أبطال الرياضة، لأن العالم بدأ يطور روبوتس رياضية ذكية، روبوتس تجري وتتعلم وتتخذ قرارات وتلعب كرة القدم، بل وبعضها بدأ يتعلم تكتيكات اللعب الجماعي. وفي جامعات ومراكز أبحاث حول العالم فيها مسابقات كاملة لروبوت فوتبول. يعني ببساطة السؤال ما بقاش هل تستطيع الروبوتس اللعب، لكن متى تصبح قوية بما يكفي لمنافسة البشر. لكن السؤال الأخطر هنا، إذا أصبحت الآلات تلعب مثل البشر، فما الذي يجعل الرياضة بشرية أصلا؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير وفعل زر الجرس، سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. ويلا بينا نبدأ رحلة تكنولوجية رياضية جديدة. زمان كنا نعتقد إن كرة القدم لعبة مستحيلة على الآلات، لأنها تحتاج توازن، سرعة، رؤية، قرارات لحظية وتنسيق جماعي معقد جدا. لكن النهاردة أنظمة الاي اي والروبوتس بدأت تتطور بسرعة مرعبة. الروبوت الحديث يستخدم كاميرات، سنسورز، كمبيوتر فيجن وأنظمة توازن متقدمة جدا علشان يفهم مكان الكرة، اتجاه الحركة وموقع اللاعبين. لكن الأخطر إن الروبوتس الحديثة بدأت تستخدم reinforcement learning، يعني تتعلم بالتجربة والخطأ، كل مرة تلعب فيها تصبح أذكى، أسرع وأفضل في اتخاذ القرار. وفجأة الروبوت لا يصبح مجرد آلة تتحرك، لكن لاعبا يتعلم. لكن إذا كانت الروبوت بدأت تتعلم كرة القدم، فهل يمكنها يوما أن تتفوق على البشر؟ واحدة من أكبر مشاكل البشر هي الإجهاد، الإصابات، الخوف، الضغط النفسي. لكن الروبوت لا تشعر بأي شيء من ده. يعني ببساطة الروبوت ممكن يجري 90 دقيقة كاملة بنفس السرعة، بدون تعب، بدون خوف من الإصابة وبدون انهيار نفسي تحت الضغط. وده يخلق فكرة مرعبة جدا، لأن الآلات قد تصبح أكثر استقرارا من البشر. لكن الحقيقة أن البشر ما زالوا متفوقين في الإبداع، الارتجال والقرارات العشوائية، الحاجات اللي تجعل كرة القدم مجنونة وجميلة. لكن كل سنة الروبوتس تصبح أذكى وأسرع وأكثر توازنا. وفجأة السؤال المرعب يبدأ يقترب، هل يمكن للآلة أن تطور أسلوب لعب خاص بيها؟ السؤال هنا مش تقني فقط، لكن فلسفي جدا، لأن البشر لا يحبون كرة القدم فقط بسبب المهارة، لكن بسبب القصة الإنسانية، الخوف، الضغط، الدموع، الفرح، الأخطاء. لكن الروبوت لا تخاف، لا تنهار ولا تحلم بالفوز. وده يخلق سؤال مرعب فعلا، إذا شاهدنا مباراة مثالية جدا لكن بدون مشاعر بشرية، هل سنشعر بنفس الحماس؟ ولا سنشاهد مجرد عرض تقني بارد؟ لكن الأخطر إن بعض الأجيال القادمة ممكن تكبر وهي معتادة أصلا على الروبوتس والاي اي، وده معناه إن مفهوم اللاعب الرياضي نفسه ممكن يتغير بالكامل. وربما في المستقبل لن يكون السؤال من أفضل لاعب، لكن من أفضل نموذج ذكاء صناعي رياضي. من آلاف السنين الرياضة كانت اختبار بشري، مين الأقوى، مين الأسرع، مين الأذكى. لكن الذكاء الاصطناعي ممكن يغير قواعد اللعبة نفسها، لأننا لأول مرة بدأنا نصنع كيانات غير بشرية تنافس البشر. وده ممكن يفتح عصر جديد بالكامل، بوست هيومن سبورتس، رياضة ما بعد البشر، بطولات للروبوتس أو حتى فرق هجينة بين البشر والذكاء الاصطناعي. لكن الحقيقة المرعبة إن التكنولوجيا لا تتوقف، كل سنة
الآلات تتعلم أكثر والخوارزميات تصبح أذكى، وربما بعد عقود لن يكون أغرب شيء إن الروبوت تلعب كرة قدم، لكن إن البشر ما زالوا يحاولون منافستها. في المستقبل قد لا تكون الرياضة بشرية بالكامل، وقد تتحول الملاعب إلى ساحات بين البشر والآلات، وربما في يوم ما سيجلس البشر أمام الشاشات يشاهدون نهائي كأس العالم، لكن اللاعبين داخله ليسوا بشر أصلاً. وعندها ممكن نسأل السؤال الأخطر في تاريخ الرياضة: هل كنا بنحب اللعبة فعلا ولا كنا بنحب البشر اللي بيلعبوها؟ لو مهتم تعرف أكتر، لايك سبسكرايب شير وفعل زر الجرس، سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق أو في البايو، ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. أشوفكم الحلقة الجاية، وخليك سابق، خليك AI.